سلام لا فامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. Bonjour à tous et bienvenue pour une toute nouvelle vidéo. Alors j'imagine que ces derniers temps vous êtes tous en cuisine pour préparer les petites pâtisseries pour l'Aïd. Oui, c'est également le cas pour moi. كنظن كاملين مخشيين في الكوزينه باش كتوجدوا شهيواتنا العيد، حتى انا كذلك. دونك اليوم غادي نعدل لكم دي بوب كيك ودي ماغنوم. خليكم معنا، راه ما عاد تندموا شي وعاد تشوفوا راه ساهلين ولذاذين بزاف، راه يعجبوا من الكبار والصغار. دونك باش نبداو، انا هنايا طحنت كيك والشوكولا، ها هو واحد الكيك عادي. تقدروا تعدلوهم نتوما للدار ولا تشريوهم وتطحنوهم. انا طحنتو بالروبو باش كيجي مفرتت مزيان. Donc j'ai un cake au chocolat que j'ai mixé et un cake nature. Donc vous pouvez les faire maison ou les acheter du commerce. Donc on va commencer par faire des pop cakes. Donc ici j'ai de la mascarpone. Je vais y mettre 2 cuillères à soupe de mascarpone dans le mélange de cake au chocolat, et je devrais juste après mélanger pour que ça fasse une pâte. Il faut que ça soit homogène. Moi perso j'aime bien faire les deux. J'aime bien mettre les magnums, faire des magnums au chocolat, et les pop cakes les faire à la vanille. Mais c'est au choix, c'est comme vous voulez. Donc انا كيعجبني نعمل هاد لي ماغنوم نعملهم بالشوكولا، و لي بوب كيك نعملهم بلا فاني. هاك نتوما عملوا كيما بغيتو. فوالا غادي نخلط نعمل عاوتاني هنايا 2 كويير ديال ماسكاربون هنايا ونخلط. نتوما كتشوفوا بدات كتجمع، ولات واحد لاباط كتجمع. Donc voilà ce que ça donne, une pâte homogène. هذه هي لاباط اللي خصنا. دابا انا حيدت لي غون باسكو المهم خلطت لاباط، ودابا خصني نعمل لي فورم وما نقدرش نخدم بلي غون حيت غادي يعذبوني. Voilà, j'ai retiré les gants, donc c'est difficile à manipuler la pâte avec des gants, donc j'ai préféré les retirer. Donc d'abord غادي نبدا بلي بوب كيك. غادي نشبر العجينه هنايا وغادي نعمل دي بولات. غادي ندورهم هيدا، نعملهم en forme بولات. ودابا غادي نجي نوزنهم هنايا. كتبلوكا ليه 23 غرام، انا كنعمل 25 غرام. المهم ابوبري ابروكسيماتيف، ماشي ضروري 25 غرام باسكو غادي تعطلوا. هيدا 25 غرام كتجي هيدا صافي. ابخي كنحطها في واحد البلاطو. ضروري تعملوا الميكا ديال بلاستيك في البلاطو، عاد تحطوا تماك لا بوليت. هاهي علاش كنعملوا الميكا، حيت من بعد غادي من نساليو كلشي غادي نعملهم في كونجيلاتور في الثلج، باش ومن الجبده غادي تكون كونجيلي. دونك خص ضروري تكون في الميكا باش كتفسخ فاسيلمون، ما تلصقلكمش في بلاطو. دونك c'est impératif de mettre un plastique avant de mettre les pop cakes.
parce qu'après on va les mettre au congélateur. Et pour faciliter, parce qu'ils seront congelés après, pour faciliter, il vaut mieux mettre un plastique en dessous. Voilà, on va نكمل les boulettes ونرجع معكم باش نبداو les magnums. Voilà, دابا سالينا les boulettes ديالنا ديال بوب كيك. دابا غادي نهز هاد لي باتوني هادو. انا دائما كنعمل هادو ديال ميكا ديال سبيسيال بوب كيك. حق هاد المره قلت نبدل، شريت انا هادو تقدروا تجبروهم في محلات ديال باتيسري. انا كنت شريتهم، كنت جبتهم معايا من اسطنبول. هادو سا شونج شويش من هادو البويط. دابا غادي نعمل لهم هيدا. هاد لي بوب كيك هادو راه ساهلين، ما يحتاجوش زعما الفران، راه سي سون كويسون ومزيونين حتى في المذاق كيجيو مزيونين. ولا عادي ناويين تعملوا ان بوفيه في العيد، راه هادو اللي يصلحوا لكم. فوالا ها هما. دابا غادي نعملهم في كونجيلاتور واحد الساعه مينيموم، واحد الساعه باش يقصحوا مزيان. و خصكم ضروري تعملوا واحد البلاطو، تعملوا في واحد البلاطو اللي يمشي كونجيلاتور. انا عندي كونجيلاتور واسع غادي نحشيهم نيشان، وعندكم تعملوه في كونجيلاتور ويكون شي نسمه ديال شي ميكاد الحوت ولا شي حاجه. عملوه فريمون باش ما يشبروش النسمه ديال اللحم ولا ديال الحوت اللي عندكم. فوالا دابا سالينا مع بوب كيك. دابا غادي نبداو لي ماغنوم. قلت لكم غادي نعملهم بالشوكولا. دونك ماغنوم عاود كنعمل دائما بالميزان، كنعمل 45 غرام 45 غرام. فوالا هاهي. هاي دابا كنعملها هنايا في هاد لو مول هذا، كنبزيها مزيان. وعندي هاد لي باتوني هادو سبيسيال ديال ماغنوم، هادو ديال لي ميني ماغنوم، حيت كاينه ماغنوم فيهم الطايات. تا هادو شريتهم في المحلات ديال باتيسري. ولا بغيتو تعادلوا من رمضان خلوا لي كومونتير باش نخلي لكم لادريس. راه المحل ديال باتيسري كاينه ان بو بارتو سور بروسيل، نقدر نعطيكم لي زادريس. فوالا كيجيو هيدا. وهادو عاوتاني عملوهم في كونجيلاتور ساعات هما. ها هما. انا عادي نكمل ونرجع معكم، نكمل هاد الصف ونرجع معكم. فوالا انا عمرتهم كاملين. ها كيفاش كيجيو، راه كيجي الشكل ديالهم زوين. وهادو عاوتاني دابا عادي انا قلت لكم عادي نخشيهم في كونجيلاتور في الثلاجه واحد ساعه. نتوما على حسب كونجيلاتور ديالكم، انا الساعه كافياني. نتوما شوفوا الا كانوا باقي ما قصاحوا خليوهم ساعه ولا جوج ولا اكثر. فوالا نرجعوا من هنا ساعه. فوالا هادو لي ماغنوم ولي بوب كيك خرجتهم من الثلج. ها هما كيف كيجيو. خصكم تحيدوا من المول ديالهم بشويه باش ما يتخسروش. فوالا هاكي كيجيو. دابا انا دوبت الشوكولات بياض وكحل، نتوما كتختاروا اللي بغيتو. وعادي تجيو
نيشان باش تغطسوا هاد ماغنوم ولي بوب كيك. دونك عملت شوكولات بياض والكحل وخلطته مع شويه نقيطه ديال الزيت باش الشوكولات ما يكونش قاصح. ها كيف كنعمل. الشوكولات بيض كيحتاج واحد 2 3 كوش، سورتو ملي كيكون لو كيك او شوكولا. فوالا تبقاو تخشيوه وتحيدوه باش الكحوليه ما كتبقاش يتبان. فوالا وديك الساعات كتقطروه مزيان. وعلاش شفتوا انا عملت لي غوبلي ديال البلاستيك، الكيسان ديال البلاستيك، حيت ما عملتش دجاج، حيت ديال البلاستيك راه كيخليو الحاجه سخونه، دونك الشوكولات كيبقى سخون بلو لونطون. لو كان ديال الدجاج كره يبرد، كره يقصح. فوالا ودابا ضروري نحطوه في واحد الميكا عاود، حيت غادي باقي نخشيه في الثلاجه باش يقصح. هانتوما ساهل. خصكم تقطروهم مزيان. دابا المشكله مع هذا الصهد الشوكولات عادي يذوب. انا عادي نعمل معكم غير شويه باش نبين لكم وعادي نخلي انا لي بوب كيك ديالي ولي ماغنوم نخليهم نخليهم في الثلج حتى نهار قبل العيد. دونك الجمعه عاد نزوقهم ونعملهم في الفريكو. شفتوا دابا عملناهم في الثلج ما كيطيحوا لا والو، راه صحاحين كيبقاو قاصحين. فوالا ها هو. فوالا دابا عاوتاني نعمل البياض. ديك الساعات ولا بغيتو تزوقوهم بديك لي بيرل كتحطوهم قبل ما ييبسوا، كتحطوهم وكتزوقوهم بلي بيرل هنايا ديك الساعه قبل ما تيبس الشوكولات. انا ما نعملش لي بيرل. فوالا شفتوا كيفاش ساهلين. فوالا ها هما. دابا هادو غادي نعملهم في الفريكو واحد 2 دقائق، غير 2 دقائق غير باش الشوكولات يقصح، وديك الساعات نزوقوهم. فوالا دابا لي ماغنوم ولي بوب كيك في الثلاجه كيشبروا شويه في الشوكولا يقصحوا. دابا غادي نبداو لا ديكوراسيون ديالهم. هنايا عندي لا باطا سكر بلونش. تقدروا نتوما تعملوا لا كولور اللي بغيتو، تشريو لا باطا سكر دو كولور، ولا هادي كتعملوا فيها الكولورون كتدهنوها كتعمل لا كولور اللي بغيتو. انا كيعجبني دائما البيضاء حيت انا عامله دوغي هاد لو تيم ديالي، مي تقدروا نتوما ديك الساعات تصبغوا لا كولور اللي بغيتو. انا باغا نعمل عادي نهز مايزينا، باغا نعمل فوق لي ماغنوم واحد الزواقه عيد مبارك. فوالا الدواره هادي، بعد غادي نهز هاد لومبورط بياس عيد مبارك. كنت وريت لكم وخليت لكم كومونتير نقول لكم لو سيت من شريتها. دابا غادي نعمل هيدا.
قلت لكم هاد لاباطا سكر فيها الخدمه حق سهله، وانا الصراحه كتعجبني نخدم بها حيت كنرتاح صراحه، كنرتاح ملي كنجبر الراحه ديالي ملي كنخدمها. فوالا من بعد غادي نوز لا بانتور دوغي، واحد لو بانسو هذا سبيسيال ديال باتيسري. فوالا وغادي نبدا نصبغ. ما بغيتوش هاد الزواقه عملوا حاجه اخرى. فوالا ها كيف كتجي. هادي عندي ملصقه فوق ماغنوم من الفوق، نخليها تنشف شويه. دابا غادي نهز هادي هاد لاباطا سكر نيت، نزيد واحد شويه. هاد لاباطا سكريه هادي اللي كنخدم بها راه كتباع باغتو في محلات. كنوز شويه ديال المايزينا، كنحطها هنايا في المول باش ما تلصقليش، ونحطها شويه في لاباطا سكر باش ترطب، تخدم لي مزيان. هادي دابا غادي نعملها هنايا. كنزيد لاباطا سكر باش ما تلصقليش لاباط. كنزيد مايزينا قلت لكم. فوالا نتوما كتعملوا الزواقه اللي بغيتو. فوالا باش تحيدوها سهله. فوالا ها هي. ساعات كنعمل هاد المول هذا كنحطو هنايا باش ما يلصقليش مره. كنعمل ديك الدواره ديال الكادر، كنعمل فيه ديك الزواقات ديال العيد مبارك. كنتكالي بشويه. فوالا ها هو هذا. دابا تقدروا تصبغوه بهادي بسبراي ولا تصبغوه بلا بانتور اللي بغيتو. انا وقيلا غادي نصبغو بلا بانتور، حق غادي نزيد له شويه ديال باش يبان. غنحاول نزيد نتكي عليه. فوالا هذا دابا المره وقيلا عاد يبان. فوالا ها هو هاد المره بان حسن. دابا غادي نهز لا بانتور ونتبع هاد الكتابه هادي. ها كيف كيجي. بوب كيك تقدروا تعملوا هاد الزواقه هادو صغيورين لي فلور ولا هادو. انا باش نبقى في لو تيم ديال الصابلي وهادي غادي نعمل هادي
بحال دائما نهز نعمل مايزينا ونبقى نتكي على ملي كيكون لاباط زايده كنحيدها. هادي زايده هادي نحيدها باش ما تكونش غليظه بزاف. فوالا هايدا. دابا هادي عاوتانك تقدروا تصبغوها ولا ترشوا عليها السبخي. انا غادي نصبغها. غير هايدا من الفوق تجي بحال فوالا ها كيف كتجي. دابا غادي نعمل الاخرين ونرجع معكم. فوالا ها لي ماغنوم بوب كيك بردو بردو شوكولا قصاح يبس. دابا غادي نوز لاكول اليمونتير راه كتعرفوها، وعادي سامبلومون غادي نجي نزوق هنايا نلصق هنايا في الشوكولا ونجي نحطهم هنايا. فوالا صافي ها هما. عاوتانك هنايا مع الشوكولا بلون. وهادو عاوتانك عملتهم لي بوب كيك. فوالا ها هما كيف كيجيو. هانتوما شفتو ساهلين، تقدروا كاع تعملوهم مع العيال، راه حتى العيال هيعجبهم الحال. فوالا ها لي بوب كيك ولي ماغنوم ديالنا واجدين. هانتوما كتشوفوا كيفاش عاملين. صافي دابا زوقناهم وتقدروا تحطوهم نتوما في بلاطو اللي بغيتو زعما من الذوق ديالكم، وتقدروا عاوتانك تزوقوهم كيما بغيتو. تقدروا لي ماغنوم ما تعملوش هاد لاباط سكر، تخليهم عاديين، تعملوا فيهم غير شويه د لي بيرل سور لو كوتي ولا شويه ديال الشوكولا بلون ولا الشوكولا نوار غير من الفوق. نتوما فوزيت ليبر في لا ديكو. انا كنبغي نوريلكم غير دي موديل وانتوما ديك الساعات كتعملوا اللي بغيتو. فوالا يا بوكو دو شو. تقدروا كاع تدخلوا للانترنت وشوفوا لي زيدي. فوالا كنتمنى تكون عجبتكم هاد لا فيديو، ونتمنى تجربوا هاد لي بوب كيك ولي ماغنوم. راه ما نقولكمش، راه العيال كيتسناو فوقاش زعما يدوز المغرب باش يقيسوهم. فوالا هادو عملتهم تيست، وباقي لافي د العيد ان شاء الله عادي نصاوب هادو اللي نصاوب باقي اللي في كونجيلاتور. فوالا كنتمنى تشاركوا معنا ولا كنتوا اول مره كتشوفوا لي فيديو ديالنا، وتلايكيو وتبارطاجيو ان شاء الله. وكنقولكم غدا ان شاء الله في الفيديو جداد. راه بقاو كونيكتي، راه ماجي عاوتاني لي باتيسري وشهيوات د العيد. فوالا restez connectés. Beaucoup de nouveautés arrivent d'ici
la fête du fin de Ramadan.